دونك اولا شكرا جزيلا على الدعوه الكريمه، فرحت بزاف بالدعوه ديالكم، شكرا على الحضور. ما خلانيش الاستاذ نشر لا فيش في الفيسبوك اما كون رجاو اكثر. واختارينا لهذا اللقاء عنوان ديال مواقع التواصل الاجتماعي والاحزاب السياسيه، وفي الحقيقه الاختيار ديال العنوان كان غير شويه مفبرك باش نبرر حضوري هنا، حيت بزاف تسائلوا علاش غتجيبوا هاد السيده، وانا غنشرح لكم مزيان هاد الهجوم المعنى ديالو والاطار علاش كيتقال هاد الهضره وعلاش انا اختاريت هاد العنوان. انا بديت في غادي نعطي 5 دقائق لهذا التقديم باش ندوز للاحزاب السياسيه. انا بديت في 2008 تنكتب مقالات الراي في المساء مع رشيد نيني، ملي كان المساء في الاوج ديالو، وتنشر لي اول مقال في جونفي 2009. وقيلا نتوما كانت عندكم 10 سنين يمكن ولا 9 سنين. والمساء ديك الساعه علاش كان في الاوج؟ لان كانوا مجموعه ديال كبار كتاب الراي في المغرب اللي هما رشيد نيني وتوفيق بوعشرين فك الله اسراه وعلي انوزله، شكلوا هذه الجريده وما اتفقوش على بعض من التوجهات، وبوعشرين وانوزله غادروا الجريده وبقى غير نيني، وكل شيء بدا تيقول الجريده ستغرق. ورشيد نيني عطى 200% ديالو باش يأكد أنه قادر على قيادة جريدة وتكون أكثر مبيعات في المغرب، عطى الماكسيموم ديالو، وأصبحت المساء الجريدة الأكثر مبيعا في تاريخ المغرب كله. يعني الأعداد كانوا كيوصلوا يمكن ل 80,000 أو أكثر. وفي ديك الوقت أنا انضميت في كتابة الرأي، ورشيد نيني لأن كاتب رأي ما تتعطى ليه حتى تيكون دوز 20 عام في الصحافه، ودار واحد الغيزو ديال لي كونتاكت، وعنده معلومات كبيره، وولات عنده قدره تحليل دوك المعلومات وابداء الراي وراي وازن. او تيكون سياسي انتهم السياسه مثلا، خرج من الحزب كان في الامانه العامه دوز الوزاره وكيتعطى له كاتب راي، راه شي حاجه اللي تتعني عندك تجربه وعندك. اما تعطى لوحده يلاه قالت بسم الله، قال رشيد نيني هذه امراه قادره على التفكير وعلى انتاج الفكره، غنعطيها مساحه بشرط في عمود المراه تكتب على المراه. علاش؟ باش حتى الا ديفيات ولا بدلت الراي ولا راه المراه هذاك الشيء. فعطاني عمود المراه اللي بقيت كنكتب فيه معاه طيله 2009، ولكن كنت منزعجه بزاف حيت ما جاياش نكتب على المراه وما جايش نكتب حيت انا مراه، كنت باغا نكتب في السياسه. ما بغاش يعطيني شي حاجه اخرى، خرجت من عنده ومشيت لهسبريس، وكانت انطلاقه الاعلام الالكتروني في المغرب مع جريده هسبريس الالكترونيه، وهما عاد بادين وانا عباديه اجي نخربقوا جميع صراحه. وتعطى لي حيت انا جيت في البدايات، ديكشي علاش دزت وبديت في هسبريس، وفي نفس الوقت صفحه في الفيسبوك، وبديت كنكتب وتنتكون. انا ماشي مشيت درت مخاض 20 عام وعاد جيت. انا التكوين ديالي والتغيرات اللي طرات عليا طرات امام الملأ، كلشي تفرج فيا تنضج. نورمالمون الناس تينضجوا وراء الكواليس وتيجيو يبداو يكتبوا، انا نضجت وانا تنكتب. كنت كنهضر على المغرب العربي ونضجت وعرفت المكون الامازيغي، كنت باديه بالدعوه الاسلاميه وعرفت ان مقاله الراي لا علاقه لها بالدعوه، وتعاطفت مع حزب اسلامي وتراجعت وعرفت الخطا ديالي. كنت كنقول حزب البزناسه د الحشيش، وليت كندافع على تقنين الكيف ملي عرفت الواقع ديال المنطقه. كنت مره كننتقد بواحد الطريقه تري اكستريم، وكنت ضد حركه 20 فبراير باش تعرفوني مزيان. هذه ما ندمتش عليها لان كان واقع معين ديال اوكي الناس الشعب خرج ليه بمطالب اجتماعيه، ولكن شكون كيقود وشكون دفع للخروج؟ كان بزاف علامات الاستفهام. وكان تحالف غريب بين جماعه اسلاميه اللي هي جماعه العدل والاحسان ويسار، هذه تدعو للخلافه الاسلاميه وهذا تدعو للدوله مدنيه، ومتحالفين باسم عدوي صديقي. شفت بزاف د الماكيافيليه في داك الشيء. عموما نضجت وانا تنكتب، واخا هاد النضج اللي انا تنحس براسي وصلت ليه الناس ما بغاوش يعترفوا به. الناس تيشوفوا ديك ميسه اللي بدات في الفيسبوك كتكتب اي حاجه تتخربق. ففي اي بلاصه تنمشي ليها كيوقع واحد الضجيج غريب ديال علاش جايبين هادشي، ما لقيتوش شكون تجيبو. لا عيطوا لي في قناه وطنيه بحال ميدي ان تي في 2 لا لجنه النموذج التنموي او مجلس اقتصادي واجتماعي، لا المعهد ديالكم ولا اي بلاصه.
فيسبوك انا اول مره دخلت ليه في 2006، تقيدت في كونت في الفيسبوك، ودخلت لقيت صحابي في لافاك دايرين دي كونت كيلعبوا كاندي كراش، وما كانش ديك الساعات لاباج، كان الجروب، ودرت جروب وعيطت لدوك العشرات صحابي، بديت تنكتب وهما تيقراو ليا وتيتفرجوا فيا. في اول ساعه منين تقيدت في الفيسبوك في 2006 فهمت انه اون بلاتفورم اللي انت تقدر تكون كتهضر فيها وكاين جمهور. و16 عام من بعد او شحال من 2006 حنا في 2020 15 عام مازال الناس ما تيقول لك الواقع الافتراضي. اش من افتراضيه فيه؟ واقع. ها انا في الافتراضي بعدا ما كايناش في الفرنسي وفي الانجلي ريزو سوسيو بروبابل، كاين مواقع تواصل بحال التلفازه بحال الراديو. التلفازه كدوز في القمر الصناعي والراديو ما نعرف فين كيدوز الانترنت. شنو هو الحقيقي في التلفازه وشنو هو الحقيقي في الراديو باش يكون الانترنت افتراضي؟ شخص كيدوي وجمهور، ولكن لانه مفتوح وما كاينش مرؤوس ورئيس وما كاينش كونطرا وما كاينش رقابه وما كاينش نقابه، ما عجبهمش كيفاش اللي جاي يدخل. هذه انا تنسميها عقليه لي زوسترالوبيتيك، الانسان البدائي الحجري ديال ملي بداو لي كونديسيون تيتبدلوا ما بغاش يرحل، بغا يبقى، واللي بقى انقرض. والرحيل والتغير والمرونه والتاقلم لادابتاسيون هو قمه الذكاء البشري. كون ما كانش انسان يتاقلم كون راه ما نكونوش. الوجود ديالنا مرهون بالمرونه والقدره على التغير والتاقلم. بسرعه خص الناس يتاقلموا مع هذا الفيسبوك وتويتر، وعرفوا بانهم كيف ما قال الاستاذ منهم خرجوا ثورات، منهم طيحوا انظمه، منهم احزاب شوهناها فرتتناها، منهم مطالب درناها، منهم وقعات المقاطعه في عام 2018 اللي راس مال شركات سنترال وافريقيا وسيدي علي طاح وبغاو يخرجوا من المغرب بالفيسبوك. وقضيه كالفان اللي عفاو على واحد البيدوفيل وفي الفيسبوك وقع الاحتجاج على هذا الشيء. فما يمكنش مازال كنتناقشوا على شنو هو يستحيل. واش حنا ما غنزيدوش؟ راه غينقرض الفيسبوك ويولي الهولوغرام بنادم كيخرج قدامك وحنا مازالين الواقع الافتراضي. ما افتراضيش صافي، اللي تبت نفسه فيه اثبت. وانا من اول نهار في 2006 اخذته على محمل الجد بالانتويسيون ديالي بالحدس وصدق. فانا ما جايش نهضر على الفيسبوك والاحزاب السياسيه، انا جاي نهضر على الاحزاب السياسيه. فيسبوك راه هو بحال التلفازه بحال الراديو بحال اي بلاصه. ومن دابا الفوق نتوما خريجي المعهد ديال الصحافه تنظن غتمارسوا الصحافه في الفيسبوك. اي جريده دابا تتموت الجرائد الورقيه وعندها موقع، والموقع كيطلب الاشتراك وكيطلب الدعم، والموقع عنده صفحه في الفيسبوك وكيدوز لي ماتيغ المواد ديالو في الفيسبوك وتويتر. وغالبا تنقراو العناوين وتنشوفوا الماده ديال تويتر وفيسبوك، وفين كنبركوا على لوليان باش ندخلوا نقراو الماده. الجزيره ولات كتستعمل ستوريز ودايره لهم استوديو ودايره لهم مذيعه وتدير ستوري في 14 ثانيه غتبقى دوز الاخرى تتشوفوهم ستوريز الجزيره والبي بي سي والسي ان ان. اذا يستحيل مازال نشكوا ولو ثانيه في فعاليه وجدوى هاد المواقع. نقطه الى السطر. وانتوما لا جينيراسيون جديده وانتوما الجيل الجديد اللي خصكم تهزوا هاد الهضره وتحملوها وما تديوهاش في لي زوسترالوبيتيك والعقول المتحجره اللي ما باغيينش يزيدوا لقدام. صافي ما يرجعوكمش اللوق. دونك هاد الشيء اللي جيت نهضر عليه في الحقيقه هو الاحزاب السياسيه وهو السياسه في بلادنا وهو هاد الانتخابات القادمه. بحكم نتوما جيل اللي دابا يمكن 18 عام للفوق وكلكم غادي تصوتوا، ونعطيكم فكره عامه من منظوري ورؤيتي وقراءتي الشخصيه تاخذوها او تستعينوا بها او تستانسوا بها وتاخذوا قرار ديالكم. ما عرفتش واش نبدا من البدايه ولا اوكي. حنا في المغرب عندنا المؤسسه الملكيه والاحزاب. هو في الحقيقه حشومه علينا نبداو نقولوا هاد الهضره حيت فين ما تنقولوها تنبين وكأن هناك صراع والمفروض ما يكونش، ولكن كاين. ومن عهد الحسن الثاني وهو كاين، لان حنا ملكيه وعندنا سلطه عاليه في البلاد اللي بيديها جميع المؤسسات السياديه، اللي بيديها المؤسسات المخابراتيه اللي هي المعلومه، اللي بيديها المؤسسه العسكريه اللي هي السلاح، اللي بيديها المؤسسه الامنيه اللي هي النظام الداخلي والخارجي والدبلوماسيه.
فتنقولوا اش بقى الدور ديال الاحزاب، شنو ممكن يديروا هذا المكون السياسي هذا، وشكون كيمثل وكيفاش غادي يدير يتفاعل مع هاد الملكيه. قيلت سنه ولد الحسن الثاني، انا كنت صغيره بحال اللي نتوما دابا باقيين صغار، كان مخاض واللي ما يمكنش نرجعوا ليه ولا نهضروا عليه حيت تجاوزناه وساليناه. ولكن في العهد الجديد تقرر ان ما للملك للملك وما لرئيس الحكومه لرئيس الحكومه او لبن كيران. وهذه كاع كانت خرجت مثال ديال ما للملك للملك وما لبن كيران لبن كيران، لان في واحد المرحله معينه من بعد حركه 20 فبراير تفرقوا الصلاحيات وتوزعوا. شنو هما الصلاحيات وكيفاش توزعوا؟ ان ما للملك السياده، الامن، الاستراتيجيه ديال السياسه الخارجيه والاستراتيجيات الكبار ديال فين غاديه البلاد. وما لبن كيران ملفات الاجتماعيه والترافع على الشعب وعلى مطالبه وعلى حاجياته، ويعني اعطاء مشروعيه للمؤسسات المنتخبه بمساءله كل من يدبر الشأن العام وبين يديه المال العام. بن كيران مشى بحالاته وخلى سمعة وراءه انه تخلى على جميع الصلاحيات، وانه ما بغى لدرجه دوز واحد القانون اللي بقى انا عاقله عليه ولا عمره ما بغى يتصرت لي الى يومنا هذا، وحمايه كبار المسؤولين الامنيين والدبلوماسيين من المساءله داخل البرلمان. وعمرها ما بغات تفهم لينا هذا القرار اللي مرر، وحيد من البرلمان داك الصلاحيه ديالو ديال انه يسائل، وحصن الخارجيه وحصن الامن باش عمر ما نوقفوا حنا شي مسؤول نقولوا له علاش. وبقينا تنقولوا اذا بقينا في نفس الصراع القديم ديال المؤسسه الملكيه، عندها الخارجيه وعندها الامن وعندها الاستثمارات الكبار، والملفات الاجتماعيه بن كيران ما دار فيهم والو، بل ان المخزن مرر به بزاف ديال الخوصاصه ديال حيد الدعم للمواد الغذائيه، وزاد في التقاعد في سن التقاعد، وزاد في الاشتراك للمتقاعدين وما اليه من الاشياء اللي كانت كضر، وتبزنس مع النقابات وسكتهم بشويه ديال الدعم. وبدينا تنقولوا اذا اش بقى للاحزاب؟ فبحال حنا قدام مؤسسه ملكيه عندها كل شيء وكراكيز. انا خاصني دابا نجي نهضر عليهم، كراكيز اللي معذبين القصر الله ينعلبوهم، خصنا ندقدقوهم. ولكن الحقيقه ان الملك محمد السادس خرج مؤخرا في الذكرى العشرين الملكيه، قال الملك ديالو ملي بدا الحكم قال بانه سائر في ملكيه برلمانيه، وخرجوا جوج المستشارين كبار ديالو قالوها، وهي رساله كتقول للاحزاب لا، خذوا بزمام الامور ونوضوا تحركوا ورجعوا صلاحياتكم ودافعوا على المطالب ديال هذا الشعب. ما بين الخرجه اللي خرجوا هاد المستشارين ديال الملك وما بين يومنا هذا الانتخابات، جات جائحه كورونا اللي عرت على ان هذوك المطالب الاجتماعيه ديال التامين الصحي لكاع الناس والفقر اللي كاين في البلاد والبطاله اللي وصلنا ليها في جائحه كورونا في الحجر الصحي لا تنتظر. فخداها الملك وخدا ملف التامين الصحي للجميع، وخدا الملف ديال الحمايه الاجتماعيه اللي هو الدعم للفقراء والناس اللي غيفقدوا العمل، وعطاها لتكنوقراط اللي هو بن شعبون وزير الماليه. راه تكنوقراط واخا يقول لك مع الاحرار عمره حضر شي اجتماع ديالو، حضر مره وحده ومشى بحالو ما تيحضرش ليهم. سيتان تكنوقراط كان في بنكه وجا وزير الماليه. وبالتالي انا قولوا لي شنو بقى لهاد الاحزاب؟ الاحزاب الا كان الدور ديالها هو تناضل للشعب، واش الاحزاب اللي عندنا اليوم عندها شي شعب؟ لان الحزب راه تيكون عنده شعب تابعو، والحزب باش كيتبعوا الشعب تيتبعوا بالايديولوجيه. انا غنجيكم الصراحه حيت نتوما طلاب ديال الصحافه وغتخرجوا تنقلوا الخبر طبعا وتخدموا بالاجناس الصحفيه اللي نتوما تتقراو، ولكن في نفس الوقت غادي تخرجوا توجهوا الراي العام، وخاص يكون عندكم الوعي اكبر من لاماس ومن العامه ومن العوام. ما يمكنش تكونوا بحال العامه. العوام كيتمشاو بالعاطفه، والحزب خاصو العاطفه. يا اما كانت العاطفه ديال اليسار الشيوعيين الكومونيست كيفاش كانوا كيجروا الشباب اللي عندهم بالدفاع عن الطبقه العامله الكادحه، واما الفكر ديال الدين اللي عندهم مشروعيه ديال 14 القرن وما كاينش اللي ينافسوا، حيت ما غاتجيش تنافس واحد المشروعيه عند 14 القرن وهي متوغله في لا دي ان ديالنا. ومن فوق هذا الشيء ما اخترقنا في لي ديتاي تفاصيل حياتك اليوميه.
ما يمكنش من حزب يجي يتبنى انه هو حراس المعبد وحماة الله انت تجي تغلبوا باي مرجعيه اخرى. ما يمكن الا تنافسوا شويه باش تقلص وتحد من التواجد ديالو. الاحزاب ديال اليسار تفلسات راسها، راه ماشي المخزن اللي شتتها، ويكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم المخزن هو اللي شتت احزاب اليسار، لان المرجعيه ديالها تكلست وتحبسات منين دخلت التكنولوجيا والخدماتيه، وما بقاتش الطبقه العامله الكادحه مضروبه للجدر بحال اللي كانت في واحد العهد. وبالتالي اليسار ما بقاش عنده الايديولوجيه باش يجر العاطفه ديال العوام. إضافة إلى لأن الكومونيزم الاشتراكيين ضد من الرأسمالية أبانت عن واحد المرونة، وكاين دول خدامة بالرأسمالية ولكن عرفت أنها تأقلمها وخدمت بالرأسمالية اجتماعية. شوية ألمانيا ولكن بزاف النرويج هولندا دوك لي بييبا، لأن هادوك خداو ما يكفي من الضريبة على الثروات باش ضمنوا خدمات والرفاه حتى الفقراء ديال الشعب، وبينوا بأنهم يقدروا يتبناو السوق الحر والرأسمالية ولكن في نفس الوقت يهزوا الفقير. وبالتالي هنا الاحزاب ديال اليسار تكلست الافكار ديالهم وما قدرتش تساير هذا الواقع الجديد، والنقابات ديالها ولا اللي حيت احزاب اليسار مدعومه بالنقابات بالطبقه العامله الكادحه. النقابات بردوا لان التكنولوجيا اللي دخلت وكان المردود ديالها كبير، الطبقه العامله ربحت شويه ديال الفلوس وخدات شويه ديال الحقوق، وبالتالي النقابات ولاو دغيا كيترشاو من الحكومه بشويه ديال الدعم، واحزاب اليسار تفككوا. بقات الاحزاب الاسلاميه، لان في الحقيقه الحزب الاسلامي راه الحزب ديال الاسلامي هو غير اداه الحركه اكبر منه. حتى الا فشل الحزب او تراجع ما عمر الحركه الاسلاميه كتموت. الحركه ديال الاخوان المسلمين حركه راه من 1920 من حسن البنا، وكيف ما قلت لكم واخد 14 القرن د المشروعيه اللي هو الدين. وهذه الحركه عالميه وموجوده في جميع البلدان، وعندها تكتيكات ديال الخروج وممارسه والمشاركه السياسيه والتوغل والتغلغل في دواليب الدوله، وملي كتفشل كتقدر الاحزاب ديالها يتراجعوا ولا تيتحلوا كاع الاحزاب الاسلاميه، والحركه ما كتقاش لانها توغلات في المجتمع بالدعوه الاسلاميه. واخا تضرب الاحزاب ديالها بحال اللي وقع في مصر وتعتقل ناسها، الحركه مازال في المجتمع الحركه، وتقدر تعاود تبني حزب وتقدر تعاود ترجع للساحه السياسيه. دابا حنا المخزن ديالنا اللي ما تيحملش هذا الحزب ديال وانا نجيكم بصراحه، باغيين ملكيه برلمانيه كيف ما قلنا، باغيين احزاب تجي تحمل العبء على المؤسسه الملكيه، باغيين احزاب يجيو يهزوا مطالب الشعب ولكن بدون مرجعيات تنافس المرجعيه الملكيه اللي هي واحد الاسلام معتدل صوفي منفتح، واماره المؤمنين ماشي غير المؤمنين ديال المسلمين، انما المؤمنين حتى ديال اليهود والنصارى والبوذيين وكل من يؤمن بشيء. لان الملك في واحد الاعوام الاخيره بغى ينفتح باش نحترموا حريه المعتقد في المغرب ونتقبلوا جميع الاديان، وكاع غادي يدخل في المقرر الدراسي الشريعه ديال اليهود، حيت كيف ما عندنا حنايا المسلمين تيقراو الشريعه ديالهم في المقرر الدراسي، عندنا اقليه يهوديه بغات حتى هي تقرا. فباش يجي واحد الحزب يمتح من الشريعه الاسلاميه ديال 14 القرن، المخزن طبعا ما غيبغيش يسود ويكون اغلبيه مطلقه في البرلمان. والاحزاب اليسار اللي كانت كتحقق مع شويه ديال الاعتدال كسدت. كي غادي نديرو حنا نواجهوا هذا الشيء؟ من المفروض نواجهوه بواحد المشروع مجتمعي عنده ايديولوجيه حتى هو كتكسب عواطف العوام، وحتى هو يحمل اجنده اقتصاديه ومجتمعيه مزيانه لهذا الشعب. واش المخزن خلى هذا الشيء يكون؟ وحق الله ما خلاه. وانا شخصيا ولن اخفيكم سرا، جوج المرات حاولت ندعم احزاب في المغرب. من حقي، انا مواطنه مغربيه، من حقي ننضم لاي حزب بغيت، من حقي ندافع على اي حزب بغيت. حتى الصحفي تيكون محزب. في ميريكان كاين الصحافه ديال الديمقراط والصحافه ديال الريبابليكانز ديال الديمقراطيين والجمهوريين بالتلفازه عالين على نفسهم كيدافعوا على الحزب الديمقراطي بشكل واضح. فوكس نيوز ديال الجمهوريين بشكل واضح، محرم ما عيب ما غير قانوني. من حقي ما نحملش واحد الحزب ديال العداله والتنميه لان جاني مثلا
يستغل الدين اللي هو شي حاجه شخصيه بين الفرد والله سبحانه باش يوصلوا للمناصب، من حقي نمشي ندعم مشروع اخر يواجهه. ما لقيتش. في 2016 كنت غالطه، ولا ماشي انا اللي غالطه، البام اللي كان غلط، لان جاب مشروع مجتمعي يواجه العداله والتنميه، بدا بحركه لكل الديمقراطيين ومن بعد حزب الاصاله المعاصره، ولكن السرعه اللي وضع بها نفسه والتموقع في المشهد السياسي كانت غير مقبوله وغير معقوله، وبالتالي انا كنت ضدهم بجوج. في 2016 كنت ضد العداله والتنميه وكنت ضد الاصاله المعاصره، ندير ما كنضرب البنكيران وندير ما كنضرب الياس عمري، ما خليت فيهم غير اللي نسيت. وملي ربح العداله والتنميه في الانتخابات قلت هو ما يمكنش، خصنا نلقاو شي حاجه بديله. ما نقول لكمش عند من مشيت، ولكن مشيت لشي حزب قلت لهم نبنيو مشروع ديال 5 سنين من هنا انتخابات 2021 تكونوا واجدين، مشروع ديال الديمقراطيه الاجتماعيه، بمعنى راسماليه مفتوحه للاستثمار، ولكن تاخذ ما يكفي من الضريبه كيف ما قلت من الثروات باش توفر خدمات اجتماعيه، ونهضروا على مغرب حداثي كيحترم المسلم وكيحترم غير المسلم، وعلى حريات فرديه، المسلم يصلي ويتقي الله وما يديرش الحرام، واللي ما بغاش يدير اللي بغى بلا حتى حد ما يتدخل في عطام شي حد. اجي نروجوا لهذا الشيء وبشكل وفي وسط المجتمع، ونحاكيو ما يفعله الاسلاميون، نديروا جمعيات، نمشيو عند الناس اللي محتاجين خصهم الدواء نعاونوهم، نمشيو اللي عند ولدها خصو المراجعه نرجعوا معاه بشويه علينا. اش داروا؟ ناض داك السيد اللي مشيت عنده ولا داك البلاصه اللي مشيت عندها، جمعوهم داك الجهاد المخزن اللي انا ما عارفاش شكون هي الجهه، وقالت لهم البلوكاج الحكومي مزيان، هذا الشيء اللي دابا فكرتوا فيه مزيان، ولكن ماشي من هنا 5 سنين حتى 2021 دابا بلوكاج والعداله والتنميه ما يدوش. يا ودي اضربوا الديمقراطيه باش تغلبوا الاسلاميين ويمشيو هذوك الذئاب الملتحيه كيوليو كالنعاج، تيبداو يبكيو حيت كيبانوا ضحايا ومساكن، والمخزن ضربهم وتردوهم ضحايا ويركبوا على المظلوميه وعلى الغضب الشعبي وتصيفطوهم بحالهم. خليهم من هنا 5 سنين لا والو، دابا البلوكاج. صيفط بن كيران، جيب العثماني، دق البرلمان بالاتحاد الاشتراكي والاحزاب اللي جايبه طابوري الواحد، ما نسميش مقعد طابوري الحمال، ودخل ما دعماش. تتكتشف انك انت ما مشيتيش عند شخص سياسي عنده اراده وحزب، كتكتشف مشيتي عند الكراكيز ديال شي جهه انا ما تنعرفهاش، والله ما تنعرفها، ما مخبيها عليكم. مهم كاينه شي جهه تتحرك هاد الناس. دار البلوكاج 5 سنين وحنا تنشوفوا انعدام المؤسسات الوسيطه، لان هاد البلوكاج اللي تديروا وتتبلقنوا البرلمان وكتخلطوا في الحكومه التعنكيش وكتدخلوا ناس، تيبين على ان رد ميع المؤسسات، ميع الحكومه، ميع البرلمان. ملي ناضوا الاحتجاجات في الريف ما لقاو اللي يتحاور معاهم، ما لقاو اللي يمثلهم، ما لقاو اللي يوقف ويسد عليهم التعامل ومواجهه المقاربه الامنيه. لقاو راسهم نشطاء الريف بوحدهم، بل ونشطاء الريف رفضوا ما سموه بالدكاكين السياسيه وواجهوا الاعتقالات ومشاو للحباسات. وفي اي احتجاجات المغاربه ما كيلقاوش الوسطاء، لان ملي كتضرب الديمقراطيه وتدير البلوكاج وكتميع المشهد السياسي ما تيبقاوش اللي من المفروض يديروا الوسطاء بين الشعب ومطالبه وبين البوليس اللي هو تينزل باش يدير الخدمه ديالو ديال الامن، استتباب الامن. نفس الشيء البارح مع الاساتذه المتعاقدين في الرباط، عطاوهم قتله على ود هذوك الاساتذه المتعاقدين. كل لقاو احزاب يجلسوا معاهم في طاوله حوار ولا برلمان يقول لهم ديروا واحد جوج ممثلين عليكم نجيبوه للبرلمان يهضر في جلسه ونسمعوا ليه ونتحاوروا معاه. ما يوقعش داك الشيء، انعدام الوسطاء، حيت شي جهه في المخزن تدقدق الديمقراطيه في هذه البلاد يؤدي الى احتجاجات، يؤدي الى اعتقالات. نفس الشيء وقع داك العام قبل من كورونا. كان البام ياخذ واحد الحرب داخليه بين الناس القدام اللي تكون بهم البام وبين عبد اللطيف وهبي، اللي جا قال لهم انا غنجي ونخرج البام من التعليمات وما غنحاربش العداله والتنميه بديك الطرق العجيبه ديال ولد زروال، وغادي ندافع على معتقلين الريف. وانا نقول الله يا ودي ندعمو. شكون انا مدونه، عندي واحد النوع ديال التاثير في المشهد، ملي تنكتب شي حاجه كلشي كيهضر عليها. مشيت للمؤتمر د البام دعمتو، نطت عليا ديك الروينه ديال هادي واك عباد الله اش دال تما، ما ديتهاش في داكشي. ربح وهبي
قلنا راه يقدر يدعم الناس، ناض خرج قال لك غادي ترشحي معنا في البرلمان، خرجت واحد السيد قلت له سيدي ما مرشحاش معكم في البرلمان وما بغيتش منصب برلمانيه، دعمتك على دوك النشطاء ديال الريف حيت قلتي غترافع عليهم وتخرجهم، وحيت قلتي غتخرج البا من التعليمات وغيكون تجربه جديده في المشهد السياسي. قلنا هذا السيد يقدر يكون ناض تيدافع على القاسم الانتخابي. لا حول ولا قوه الا بالله. عاوتاني علاش؟ حيت ما صابرينش انهم ينشئوا واحد التجربه بشويه عليها خاطره ويشوفوا بنظره بعيده وتكون عندهم رؤيه مستقبليه لمواجهه داك حزب العداله والتنميه بمشروع مجتمعي حقيقي، يعني مغروس في وسط من المجتمع اللي خصهم النتائج السريعه. دابا في هاد الانتخابات ما يدوش العداله والتنميه. اذا شنو نديروا؟ انتخابات ما غاديش نحسبوا الناس اللي غيمشيو يصوتوا، غنحسبوا كاع المسجلين في اللوائح الانتخابيه، حتى اللي مات بهاد جائحه كورونا ولم يتم تحيين ديك اللائحه حيت ما دلاوش عائلته بشهاده الوفاه يتحسب. وولد الشكر ديال الاتحاد الاشتراكي ترشح، تنبشركم الله يبشرنا بالخير، يعني الصوت ديال اي واحد مقاطع فيكم غيمشي لولد الشكر في مقاطعه اليوسفيه في الرباط، واللي خوتو مهاجرين في الخارج وما تضرباتش على سميتو في اللائحه غادي يستعملهم، واللي ما عجبو حتى شي حزب قاطع غيستعملهم. علاش وهبي؟ حيت بغيت ندعم الاحزاب الصغرى. وانت مالك؟ الاحزاب الصغرى الشعب ما حاملهاش، الشعب ما بقاتش ما بقاتش احزاب، ما بقاتش كتأدي الدور ديالها، ما بقاتش عندها شعبيه، ما عندهاش مرجعيه، ما عندهاش مطالب. علاش اخويا غتنقدها باش ما نبقاوش هنا والعداله والتنميه في البرلمان؟ وانت مالك؟ على امريكان ما فيهاش غير جوج احزاب؟ علاش فرنسا ما فيهاش غير واحد العدد قليل الاحزاب؟ لا خصنا كلشي يدخل. هذه هي الديمقراطيه. الديمقراطيه هي تمثيليه. اش تقول؟ كيفاش الديمقراطيه هي الاحزاب كاملين يتمثلوا؟ الديمقراطيه هي الشعب يمثل نفسه داخل البرلمان، هي الشعب. حيت حنا ما عندناش احزاب خصها تكون مبنيه على العرق والدين، ما كاينش حزب يهودي وحزب امازيغي، ولكن كاين مطالب. الطبقه العامله ترشح حزب، الطبقه الليبراليه ترشح حزب، لا انا تندافع على الاستقلال خرجوا ليه قالوا ليه بزاف عليك تدافع علينا حنا حزب عريق. الاتحاد الاشتراكي ناط لي حنان رحاب قالت لي بزاف عليك تدافع علينا حنا حزب عريق. علاه ما كتدافع الاتحاد الدستوري والحركه الشعبيه؟ اذا هادو تعليمات، يعني السيد كيتحرك بالتعليمات لان جوابه غير مقنع. ما دعماش، ما بقيتش باغا ندعمو، واخا يمشي للحسيمه يدور عليهم وداكشي ديال انا غندافع على المعتقلين. انت بينتي بانك انت ماشي راجل سياسي عندك قرار سيادي ديال الحزب ديالك، انت تتحرك بالتعليمات. وفين ما تمشي تدعم شي حزب تلقى راسك غتولي دابا فين ما نمشي ندعم شي حزب تلقى راسي غنولي اداه في شي جهه تضرب العداله والتنميه. وانا مالي على هذا الشيء، انا غنتراجع وما دعماش. اذا انت متعاطفه مع العداله والتنميه، لا ما متعاطفاش مع الذئاب الملتحيه. انا ما يمكنش تردوني اداه نضرب الديمقراطيه بلادي بهذا الشيء القاسم الانتخابي، وبالتالي انا ضد كل شيء. ما مصوتاش وممكن نطالبوا بالتشطيب على اسمائنا من اللوائح الانتخابيه، ومن حقنا. خويا ما تستعملش سميتي لا باش نجركم تصوتوا. علاش اخويا المقاطعه حق مشروع؟ الا نتوما ما تتخليوناش نخرجوا نحتجوا وما تتخليونا حتى شي طريقه باش نبينوا لكم على معارضتنا لهاد اللعبه السياسيه، نقاطعوا الانتخابات، حتى هذه اداه للاحتجاج. ما تجيبنيش بزز نصوت، والا نطالبوا الفتيت وزير الداخليه يقطع دوك اللوائح الانتخابيه القديمه كلها ويبدا لوائح من جديد. اللي بغى نستعملوا صوتو يجي يتسجل في لوائح من الله ما يمشي له شي حد. واما نديروا التصويت بلا كارت ناسيونال، اللي بغى يصوت يمشي بلا كارت، ولكن تستعمل سميتي وسميت خوتي اللي في الخارج وباقيين سميتهم مقيده باش تعطي ولد الشجر مقعد في الرباط. ابدا ما خصهاش تكون. بغيتوا تضربوا العداله والتنميه، ضربوها اخويا بمشروع مجتمعي. شوفوا ابعد من ارنبه انوفكم. راه هاد الناس راه منظمه، قلت لكم منظمه الاخوان العالميه، راهم عندهم التقيه والتراجع باش ملي كيعاودوا ينظموا راسهم بعد الضربات كيرجعوا ينقضوا على الحكم. نتوما راكم كتعاملوا مع ناس كيشوفوا من هنا 10 سنين و20 عام و30 عام، فكيفاش ما تكونش عندكم اجنده ديال 10 سنين و20 عام و30 عام وفي كل انتخابات تجيبوا لنا اليات ولد الزروال باش تضربوهم؟ هادشي كيهضر الديمقراطيه وكيخلفنا سنوات على اننا نوصل لداكشي اللي بغيناه. هادشي تيمنع احزاب اللي تقدر تحمل هاد المسؤوليه اللي الملك بغاها ديال الملكيه البرلمانيه واحزاب تتحمل مطالب الشعب. هادشي كيعطل المغاربه وكيزيد فيهم الغضب.
وبالتالي انا كنظن الى غنهضر لكم على مواقع التواصل الاجتماعي وعلى مسؤوليتنا كلنا كشعب ومسؤوليتكم نتوما كطلبه ديال الصحافه، هي تواجهوا هذا الشيء بما يكفي من المنطق، وعمركم تخليو شي حد يثنيكم على انكم تقولوا لا بلا انتيميداسيون. عرفتي شنو هي الانتيميداسيون؟ تيتحرشوا بكم باش يحشموكم. تا انتيميدا هي نحشمك. كيفاش يحشمني؟ انت ضد القاسم الانتخابي حيت انت مع العداله والتنميه؟ لا، انا ضد القاسم الانتخابي وما معاش العداله. انت مشيتي عنده هبي حيت بغيتي منصب، ما بغيتش منصب كنت غندعمو. ما يحشموكش. حنا عندنا المغاربه عندهم واحد الاداه ديال غنحشمها، غنقول لها يا طماعه، غنقول لها يا حربائيه تتبدل، غادي نحشمها بشي صفات تلصقهم فيها. ما تحشموش. استعملوا مواقع التواصل الاجتماعي باش تقولوا لا للقاسم الانتخابي. بغيتوا تحاربوا العداله والتنميه والاسلاميه والذئاب، اخويا مشروع ديال 10 سنين و20 عام على ود الدين ما يمكنش يشدوا شي شخص يلعب به سياسيا. يستحيل، يستحيل تبني بيا دوله اسلاميه. الله تيقول لك من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. الله تيقول لك انما انت مذكر لست عليهم بمسيطر. الله تيقول انما الله يهدي من يشاء، لا تهدي من احببت وانما الله يهدي من يشاء. الدين لله سبحانه والوطن للجميع، مسلمين ويهود ونصارى وبوذيين وملحدين. ما تجيش تخدم بيا بالدين باش تطلع بالمناصب. وبالتالي المخزن الا بغيتو مشروع يتحمل هذه الملكيه البرلمانيه، خصنا نخدموا على مشروع 10 سنين و20 عام. ما شغليش الا حنا غنشرفوا ونموتوا ونمشيو بحالنا وحنا مازال ما بنيناش. نبنيو الاجيال اللي جايين. دونك انا ضد هذا القسم الانتخابي وضد هذه اليه ولد زروال. لا اتعاطف مع العداله والتنميه، انما تندفع بشي مشروع الله يلقينا مع شي ناس ما احسن منا اللي حتى هما يتبناوه، وماشي مع الكراكيز ديال شي جهه من المخزن. انا ما عارفاش. شكرا لكم ومرحبا بالاسئله ديالكم. شكرا استاذه ميسا على هذا البانوراما السياسيه، هذا العرض القيم اللي حاولت تقدم فيه واحد مجموعه ديال الافكار حول بنيه الاحزاب السياسيه، وايضا ميكانيزمات اشتغالها والمقرره ديالها لتدبير الشان العام، وايضا مكانه ديال هذه الوسائط الحزبيه داخل النسق السياسي المغربي. اذا اعتقد بانه هذا العرض القيم